الله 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 الله. ايه العسليات دي كلها؟ ايه الحلويات دي؟ ايه ده؟ انت بتعكسها قدامي يا خاين يا غدار، راجل ما عندكش دم، مفيش ذوق. انت يا وليه هتعملي ايه؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده اللي انتوا ملبسوهولي ده؟ حلو طب عليا؟ شوفوا كده يا ولاد، حلو عليا ولا لا؟ لا يا ستي انت، انا شكلي غريب كده، قلعوني بقى. انت ارتحتي كده بتلعبي في وشي؟ ما خلقت ربنا حلو. شيلي البتاع اللي انت حطيتيه ولا شيله انا بقى؟ شيليه كده تمام. اوف، عرفتني يا شيخ. بس حسب عندك كده. ايوه هنا. مش شاكرين يا ذوق، مع السلامه انت بقى. طيب شفتوني وانا منفوخ وانا رافع راسي؟ ده انا الهبه كلها. تحيا جمهوريه مصر العربيه. انا الفرعون الصغير. اظن مفيش احلى من كده، لازم الواحد يفتخر علشان هو مصري. ما ترجع يلا اقف في الطابور، انت مش شايفنا كل واحد فينا واخد دور؟ استنى بقى هنا على جنب لحد ما نخلص دورنا وتجي انت